ملي كانت عندي 5 سنين وانا كنعقل على القضية الفلسطينية والانتفاضه الاولى والانتفاضه الثانية وهذه، والناس كتموت. هما دوك الشعب ربي كبير جا منهم، راه عاطيهم، راه مذكورين، كيقول لك على انهم قوم جبار وامهات ولادات. راه كيقتلوا فيهم من 1948، ما بغاو لا يساليو، ما بغاو يستسلموا ليهم. واش فهمتي؟ دير في بالك واحد الحاجة اخرى، كلشي قضاء ديال الله. الشي ربي الا بغى فلسطين ترجع غدا للمسلمين راه غترجع للمسلمين. ربك ما بغاهاش للمسلمين، بغاها تكون في اليد اليهود. عنده حكمه في هادشي. انت راك في امتحان، انت اصلا ماشي في دنيا مثاليه اللي غتلقى فيها كلشي مقاد غادي صحيح. الا كانت بحال هكا راه ما بقاتش امتحان، هذه الجنة هي اللي بحال هكايا. شتي هذوك الاحلام ديالنا والاماني ديالنا، دوك غيتحققوا في الجنه، الظلم غيبقى في الدنيا حتى نهار تفنى. اليوم اسرائيلي كيظلم فلسطيني، غدا واحد غيتبدلوا السميات وغيبقى الظلم. الظلم صاحبي ملي بدا الدنيا حتى النهار غادي تسالي غيبقى فيها، والقتيله والتعدي وهذا الشيء كامل. اللي كيحلم بالحياة الوردية المثالية راه هو ما عارف، ما فاهمش.